إلى إيران الآن، وهناك يتواصل الغضب الشعبي على قوات البسيج. تعالوا نتعرف على ما يحدث هناك معا. بسیج کارگران و بسیج ادارات. زنده باد ریستارت، زنده باد حسینی.